يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم والحكم نبي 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 يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج رسول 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 يا وفي العهد والدمام وحميد السعي والشيام آمين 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 يا رسول الله يا عمدتنا يا إمام الأنبياء الأمنا خاتم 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 وفقيد المحو مفترق منه بالإفلاس والعدم رحيم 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 يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم والحكم نبي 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 وصلاة الله خالقنا تتغاشى سيد الأمم مصطفى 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 أحمد المختار سيدنا عدد الأوراق والتيام كامل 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 كامل
غير أن الفضل منتكب من عزيم الفضل والكرم كريم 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 يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم والحكم نبي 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 يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم والحكم نبي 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 يا رسول